أما مشاركتي الأولى بتكون بقصيدة أنشودة الوطن، وهي من الشعر الفصيح للشاعر الكبير والمتألق دائما الأستاذ حمود بن علي بن سيف العيسري، وطبعا أوجه له أجمل تحية. سهد مد من البحر أم بحر من المدد، مد من البحر أم بحر من المدد، هذا الذي قد هما وبلا على كبدي، أم جذوة من عيون البدر قد سكبت سبائك النور فاستولت على خلدي، إني وهذا السنة القدسية يغمرني، أحس أن كنوز الأرض طوع يدي لملا، وقد أيقنت ذاتي بأن سنا هذه المشاعر وحي من هوى بلدي، عمان عمان يا وهج الأسماء ينشده ماء المزون فهام الجمر بالبرد، عمان يا مقلة الدنيا وآيتها وسورة الدهر في ترتيله الأبدي، عمان يا مهجة بالحق قد صدعت ولم تزل بيرقا للنور والرشد، طوبى عمان فقد أعلى علاك فتن كالشمس في ألق والبدر في مددي، قابوس يا نبضة الوجدان نبعثها شعرا يعبر عن أيامك الجدد، قابوس يا كوثرا آلاؤه غمرت هذا الحما فاكتسى باليمن والرغد، في كل زاوية في القطر ملحمة إن عددت جاوزت في العد والعدد، يا باعث النور بالأمس البعيد وفي اليوم القريب وحادينا ليوم غدي، سر سيدي وعيون الله تكلأكم نفديك بالدم بالأرواح بالولد، يا سيدي يا سيدي كلنا بر بكم ولكم عهد على النصر والتأييد للأبد، قد المسيرة إنا خلف إمرتكم كالطود في شمم والصخر في جلدي، صوت من الغيب دوى خلته ملكا ترامى فوق المدى وانساب في الأمد، الله الله تلك عمان العز قائلة، قابوس قابوس بعد الله معتمدي، وشكرا.